السلام عليكم خوتي خواتاتي، صباح عليكم، كلشي بخير، هاني الامور كما كتشوفوا معنا خويا حموده الفنان. Ça va خويا حموده؟ اللهم اش اخبارك؟ الله كلشي مزيان، هاني الامور الله يحفظك. جديد با حموده ان شاء الله كاين، ان شاء الله كاين جديد، دائما كاين جديد ان شاء الله. وشحال ما شفناك مع داخله في التوطين مع السبتي. اييه، ومسرحيه ديالي ديال واحد الاستاذ التونسي. اييه، التاليف ديالو ديال الغضب والالوان اللي تنوجدوا فيها الان انا والفنان ديالنا عبد الله شيشة. مزيان، وغادي تخرج فيها ان شاء الله. ان شاء الله. وما نقول لك اخويا ال dédicace ديالك، مبروك عليك هذا الشهر باش ما تمنيتي، ونتمنى لك طول العمر، ونبانوا عاوتاني ان شاء الله بجد نتلاقاو. شحال ما شفنا. يلا ساعة مباركة. شي كلمة للجمهور، شي كلمة للجمهور. الجمهور قول انت شحال. لا دابا حنا بجوج فنان ديالك اصاحبي. ايوا اش نقولوا له، رمضان مبارك سعيد، الله يدخل عليكم بالصحة وشوية الفلوس.